دابا غير دوي انسان يدوي صافي كما جا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي مرة أخرى بجمهورنا الكريم محبي ومتابعي الفن التشكيلي، امتدادا للحلقة الأولى من الفيديو السابق، والذي من خلاله طلب منا أن نقوم بتقديم جل المواضيع تارة باللغة العربية وتارة باللغة الفرنسية، وهذا ما نسعى لتحقيقه لإرضاء فضول متتبعي الفن. نحيي مرة أخرى بالفنان العصامي يونسي حسن، واحد ترحاب خاص يليق بالمقام. والسؤال الأول اللي غنوجهو ليه هو كالتالي: سي حسن مرحبا. السلام عليكم محبي الفن. اليوم كنتلاقاو بكم وكنرحبوا بكم وكنشكركم على داك سميتو، على اللي داروا جيم واللي تفاعلوا مع داك سميتو، كنشكرهم شكر كبير. المهم نديروا بالفرنسيه لانه طلب منا ان نقوم بالفرنسيه. notre ami Younes a prononcé, il a dit que c'est une continuité de la précédente vidéo qu'on a fait au sujet des montagnes. Donc on doit continuer pour satisfaire la curiosité de tous les amoureux d'art. Et il a demandé une question au sujet de ces tableaux-là, ces deux tableaux. Aujourd'hui, on va vous montrer les deux tableaux. On va expliquer les deux tableaux, celui-ci et l'autre. Mais on verra ça pour le premier. J'écouterai la question de Monsieur Younes. اللغة العربية غادي نتكلموا عاوتاني باللغة العربية للناس اللي هذاك. المهم غادي نقدموا لكم اليوم هاد اللوحتين المميزتين، هذه وهذه، وغادي نرسو هذه هي الاولى، غادي نديروا لها التحليل ديالها، وهذه بناء على الاسئله اللي غادي يطرح السي يونس. وقال لي السي يونس اقترح عليا باش نديروا اليوم تحليلات ديال هذا الفن اللي كنديروه، كلا اللوحتين وهذا الفن اللي كندير، بغا باش يعرف الجمهور الكريم بهذا النوع ديال الفن بالتدقيق. سي حسن فنان ديالنا، تنشكروك على البريزونطاسيون، تنشكروك على الحضور ديالك مرة أخرى معنا، دائما تفاعلا مع الفيديو الأول السابق. والسؤال الأول اللي غنبداو به على بركة الله، السؤال الأول: لتقريبكم من عمق هذه اللوحات، ما هو موضوع هذه اللوحة كنموذج؟ إذا كان خط سي حسن. السيد يونس بالفرنسي. السيد Monsieur Younes a posé une question. Il voulait que vous serez au fond de cette exposition et j'expliquerai et analyser cette exposition pour vous. C'est Monsieur Younes, c'est sa question. دابا غادي نجاوبك باللغه العربيه على سميتو. هاد اللوحتين مميزتين، والمهم هاد اللوحه مميزه نظرا اللي فيها جوج الابعاد. البعد الاول هو في 1920، بعد زمني يعني، وبعد زمني اخر وهو 1986. هاد جوج الابعاد هناك زمنين هما البعدين ممثلان في هذه اللوحه، شفتيهم ممثلين بجوجهم في هذه اللوحه. جلستهم في لوحه واحده في نفس الوقت 5 دقائق ولا 6 دقائق. شفتوا 60 سنه ديال هذا الزمن شفتوهم. هذه لا كومبوزيسيون اللي هذا جسدت هنايا. هذا سميتو الموضوع هنا ككل، الموضوع ككل هو جسدته هنايا. واللوحه راه كدوي على داك سميتو الصناعه ديال السماء، يعني داك الطيران السماء.
داكشي علاش وضعتها في هذا سميتو. وهاد اللوحه هادي فيها متر و5 في الطول، وفيها مترو داك فيها 75 سنتيم عرض، 75 عرض ومتر و5 طول. والعنوان ديال هذا هو التطور الطيران، يعني التطور ديالو ها كيفاش كان في العشرينات وها كيفاش ولا في 1986، يعني التقدم ديالو. زعما بزاف كيتقدم التكنولوجيا والحديث اللي دابا العصر اللي كان في هذا العصر هذا. دابا غادي نشوفوه باللغه الفرنسيه، غادي نترجمو باللغه الفرنسيه. On a ici deux dimensions dans le temps. On a la première dimension qui se divise, on dit que c'est 30 ans. Et là, c'est en 1920 jusqu'à 1986. On a 60 ans, presque 60 ans je crois. Et comme ça, on a les deux temps. Les deux temps sont représentés simultanément. C'est ça ce qu'on appelle le dimensionnel. Le dimensionnel dans le temps. Et aussi, on a le dimensionnel dans le lieu. C'est-à-dire, le lieu, on est ça dans le ciel, mais on a mis toute la composition ici, de la Terre, ici. Ceci se fait sur Terre. Et on l'a mis au ciel, dans ce tableau, pour montrer l'efficacité de l'art. L'efficacité de l'art qui peut présenter des choses extraordinaires. Voilà, il fait des choses énormes. شكرا سي حسن. السؤال الثاني اللي توصلنا به أيضا، لماذا وضعت شبه لوحة، هذا النموذج في هذه اللوحة مثلا في هذا الموضوع ككل؟ إليك الخط. هاد اللوحة هذه ناخذو غادي هاد شبه اللوحة او شبه سميتو، هذا الأهمية الكبرى في اللي كاينه في هذا هو المحرك تاع اللوحة ككل. هذا هو المحرك ديالها، دينامو المحرك ديالها. هاد اللوحة عندها واحد واحد الأهمية كبيرة. العنوان ديالها هو بالفرنسي كيقول لك كومون غانيي ان ماتش، لا استراتيجي كومون غانيي ان ماتش. باللغة العربية يمكن نقولوا لها استراتيجيات أرضية، لا استراتيجيات ربح المباراة. كيف نربح الخطة اللي غنتبعوها باش نربحوا المباراة. الخطة اللي الظفري بالفوز. هذا هو تقريبا، هذا هو المحرك، هذا هو تقريبا أساس الموضوع، المغزى ديال الطابلو. وهذا ماتش ديال الكرة، هذا مباراة ديال كرة القدم، هذا مباراة كرة القدم. وشتي هاد اللوحتين في الحقيقة، هاد اللوحتين بحال شي أغنية، جوج أغنيات ديال بوب مارلي. أغنية مسلسلات؟ لا، جوج بوب مارلي عنده كلمات مختلفين في جوج أغنيات، كل أغنية لها كلمات ديالها ولا هذا سميتو، ولكن كلهم عندهم ستيل واحد، يعني كيغنيهم بال نفس ستيل، يعني الريغي نفس الإيقاع، وفي نفس عاوتاني نفس هذاك سميتو الشخص اللي غناهم واحد، هو الفنان بوب مارلي الله يرحمه. عندك هو بوب ديلان تا هو تيدير نفس شخص واحد ودير هذا سميتو، يعني هادو راه عندهم اشياء كوما، يعني تقريبيه بحال نقاط الالتقاء. عندهم نقاط الالتقاء. هذا تا هو سي لو موتور دو سيت كومبوزيسيون، تا هو ديال هاد اللوحه، ديال هاد العمل. المهم نعاود نشوفو، خصني نعاود نقولو بالفرنسي. بالفرنسي اللغة الفرنسية. On a ici cette composition. Cette composition, c'est le moteur de toute cette, ce qu'on appelle ce tableau ou bien cette œuvre artistique. Donc on a représenté cette œuvre. C'est elle, grâce à cet ensemble-là,
qui nous permet de rendre cet avion simple à un avion sophistiqué. C'est grâce à tous ces éléments qui participent. Ces éléments participent pour rendre cet avion comme ça. Et cet avion, voilà, avion à réacteur. Celle-là, c'est un avion à hélice. Donc celle-là, c'est plus sophistiqué que celle-là. Et grâce à ces éléments-là, grâce à les recherches et grâce à la banque, l'argent pour faire les recherches, pour faire le développement et les expériences, on a besoin toujours de l'argent. On a besoin des ordinateurs comme ça qui nous aident et aussi les travaux mécaniques et pratiques électriques, etc. et les recherches et les études afin de réaliser ce travail. Tout ça pour réaliser cet avion-là. اللوحة الأخرى Cet avion, ce tableau-là, le voilà. la présentation Voilà. الفرنسية. Ce tableau-là, c'est le moteur. Ça, on l'appelle le moteur de tout l'œuvre artistique. Donc c'est ça qui fait bouger toute cette technique-là, cette stratégie. Donc on a ici un match de football. Pour gagner un match de football, il nous faut une stratégie, c'est-à-dire comment gagner un match de football. On a besoin d'une stratégie. On a besoin d'une stratégie. Les deux tableaux. Les deux tableaux. Donc, on a fait des stratégies, on a de l'argent, on a fait l'entraînement, etc. On a tout ça, ressemblé tout ça, et le mis ici pour nous donner un joueur. Voilà le joueur qu'il nous a donné. Il est perfectionné. La performance. On a poussé la performance à l'extrême de ses possibilités pour gagner ce match. Voilà, ce match. Voilà la stratégie, ce qu'il a donné. Malgré tout, ce sont les mêmes joueurs là, qui ont subi cet entraînement. Ils ont subi toute cette stratégie, et l'entraîneur et l'argent aussi pour faire tout ça. Ils deviennent des joueurs. Ils ont l'art de jouer, l'art de marquer les buts, l'art de jouer bien sur le terrain. Ils ont gagné grâce à leur entraînement, grâce à la stratégie, grâce à toutes ces choses-là, grâce à l'argent, grâce à beaucoup de choses, grâce à la perfection. ميرسي سي حسن. السؤال الثالث الموجه إليه: ما هي العلاقة بين اللوحتين هذه وتلك، أي الأولى والثانية؟ تفضل مشكورا. العلاقة بيناتهم، هاد اللوحة اعتمدنا على العمل. دائما العمل والبحث العلمي والمال، العمل والبحث العلمي والمال والمجهودات باش توصلنا لهاد الشيء كامل. ضفنا على شيء ضفنا على شيء باش عطانا هذه تساوي هذه الطائرة بهذه طائرة متطورة. إطار الحداثة. ولكن دائما إلا ما كانش هاد العمل وهاد الاستراتيجي وهاد الشيء كامل، لا ما كانش ما غنوصلوش لهادي، غنبقاو غير في هادي وغيكون شيء تقليدي. نبقاو في التقليدي وصافي. يعني مثلا المرحلة خصك واحد الأشواط درجتيها هنا في هاد اللوحة. ها الكتاب، يعني البحث العلمي، ها الاورديناتور، ها لا بنك، ها لوزين، ها كل شيء. ونفس المشكل باش بور غاني الماتش عندهم نفس المشكل، خصك البحث العلمي. هذا راه بحث علمي في الرياضة. كدير خطة تاع هي استراتيجي، بحث علمي.
المال باش هذاك لونطريمون وطرق جديده في العمليات باش تلعب باش يمكن تعطي. هذا هو البوان كومان ديالهم بجوج، نقطه الالتقاء في اللوحتين، وهو نقدروا نسموه موتور ديال الحركه، دينامو ديال الحركه. مره اخرى عاود شرح ثاني باللغه الفرنسيه. نعاود عاوتاني اللغه الفرنسيه. لي بوان كومان الفرنسيه واللغه العربيه. لي بوان كومان باش المشاهدين يفهموا بكلا اللغتين. فوالا هذا السؤال سؤال هو طلبوا منا حنا جمعنا الاراء ديال جمعنا الاراء ديال متبعي الفن، وطلب منا الطلب انه ندرجوا باللغه الفرنسيه وباللغه العربيه باش كلشي يفهم. حنا دابا تنتواصلوا باللغه العربيه وامام طون نتعاملوا باللغه الفرنسيه. يعني الا كان خطا السي حسن واسمح لي هذا المجهود. هاد اللوحه، هاد اللوحتين وهاد لا كومبوزيسيون اللي كاينه هنا وهاد لا كومبوزيسيون اللي كاينه هنايا on doit les expliquer. Donc si on veut y arriver à réaliser un avion sophistiqué, il faut l'argent, il faut les recherches, il faut les études, il faut les éléments, le travail, tout ça doit être associé, c'est-à-dire la recherche plus l'usine, plus l'ordinateur, plus l'argent, plus tout, les recherches, plus tout pour réaliser cet avion sophistiqué. Donc c'est un avion sophistiqué, à réacteur, et celle-là à d'hélice. Donc aussi, celle-là aussi, c'est la même chose. Si on verra, c'est le même processus. La même chose. Le même processus, c'est-à-dire il faut des recherches, il faut l'argent, il faut l'entraînement, il faut pour gagner, il faut faire tout ça. C'est un travail qu'il faut faire. C'est ça le point commun qui existe entre les deux. Les recherches, l'argent, le travail, l'entraînement, tout ça pour réaliser. On ne peut pas réaliser avec une autre méthode. Il n'existe pas. Il existe seulement ça pour réaliser, pour gagner cette équipe. Il faut ce travail. Il faut faire ce travail. Et aussi pour cet avion. Pour réaliser cet avion très sophistiqué, avancé, il faut tout ça. L'association de tout ça, l'ensemble, tout cet ensemble pour réaliser ça. Cet avion. شكرا السي حسن. السؤال الموالي: الأسلوب والنمط التي اعتمدت عليه في هاتين اللوحتين، هل هو نفس الأسلوب أم هناك تغيير فيما بينهما؟ باش توضح لنا النقطة أكثر دائما مع السي حسن. الأسلوب اللي استعملت هنا بينت لك هنايا بما هذا شديت هذه من الارض ودرتها في السماء. علاش درتها هنا في السماء وشاده اكبر؟ هذا اكبر فضاء هي اللي شاده، لانه هي اللي مهمه في العنصر الرئيسي في سميتو في اللوحه. هذا هو المحرك وهذا هو الاساسي. داكشي علاش درتو بهذه. شوف شحال شاد في اللوحه. العنصر البارز المساحه كبيره. شاد المساحه كبيره. فهذا نفس المشكل، ولكن ما يمكنش لينا نديروه هنايا في التيران كله، لاننا خصنا نبينوا هذا الشيء، خصنا نبينوا النتائج ديال هذا العمل. دونك علاش درتو هنايا الريزلتا باش، ولكن هو شاد اكثر من نص ديال التيران الاخرين. يعني العمل كامل اللي قلتي لنا جسدتي هنا، قلتي الدينامو جسدتي بحال كتلخيص هنا بالتفصيل. هذا هو اللي كيدفع، هذا هو اللي باش كتربح. هادو بجوج بحال هما نفس تقريبا نفس، لانه هاد الطريقه، هاد لا ميثود وهاد لا استراتيجي يمكن لك ديرها في جميع الميادين، ماشي غير في الطيران ولا في هذه، في جميع الميادين، في الرسم نيتا هو توت لي ميتيي توت لي زاندستري كلهم دير فيهم هاد المساله. شكرا سي حسن. سؤال آخر: اعتمدت على هذه المجموعة من الأشياء في هذه اللوحات،
حنا بغينا نموذج هاد اللوحه هادي، شنو الاشياء اللي اعتمدتي عليها هنايا بالتفصيل؟ اليك الخط. اللي اعتمدت عليها هنا اولا اعتمدت على المال وعلى البحث العلمي. هذا هو البحث العلمي والمال، ما فيش زعما شي حاجه العنصرين أخرى. رئيسيين هما اللي هادو هما المحركين، حتى هنا هذاك هو المحرك، ما عندكش كي دير ليها، ما كاينش شي حل اخر. المهم علاش درناه في السماء، بالفرنسي كيقولوا لاندستري لاندستري دي سيال، الصناعه السمائيه، صناعة الطيران. صناعه الطيران، وصناعه الفضاء. لا الفضاء عاوتاني خارج حاجة الكرة أخرى، الأرضية. تقصدوا بها الطيران. الطيران مهم، الطيران. وهنايا إلا بغيتي تقول صناعة اللعاب، صناعة انتاج اللاعب إنتاج اللاعب. أنا شتي اللاعب، أو شتي تكوين اللاعب، تكوين لاعب وإنتاج اللاعب. او تكوين لاعب باللغه العربيه، تكوين لاعب ممتاز، ماشي يعني الميول ميور، يعني ممتاز. هذا هو علاش التنشئه ديالو والتكوين ديالو. التكوين ديالو لابد من هذا سميتو. هاد اللوحه هذه فيها واحد المساله غريبه، في واحد ماشي غريبه، في هذا الميدان الفني كيقول لك اودي مثلا علاش ما درتش مثلا هذا هنا في هذه وعلاش درت هاد المسائل كامله، علاش درت هاد لي طاش كانهم غير بحال زايدين. يعني كاين عمودي، هذا افقي، عمودي افقي، بحال كيتيجيو الناس غادي هادو تصنت. وضحنا اكثر. هذا انا ما بغيتش ندير داك لابستري ما عرفتش يقول لي بالعربيه والله ما عرفتو. هادو لعابه جسدتهم بهذه الطريقه، اللعابه ماشي كل لاعب ضده لاعب اخر. يعني الخدود الصفراء وخضراء هاد الاتجاه متغير، يقصد بالي يجيو اللاعبين اللاعبين داخل الميدان. هادو هما اللي كيلعبوا دوك 11 لاعب اون تيران. هادو هما يا هذا ضده هذا مع هذا، وهذا ضده هذا. هذا الاصفر مع الاخضر، يعني فريقين منقسمين. هذا يعني التطور من الفيغوراتيف، الرمز، لا سميتو لاش كيقول لي كاع لابستري الغموض، الا بغيتي تقول الغموض ولا لابستري. هذا هو الدور ديالها، هذا هو الدور ديال هذه. نشوفوا هذه راه درناها في السماء، يعني الابداع اللي كان فيها هو خديتيها ودرتيها في الفضاء. هذه في السماء زعما ملي كتشوفوا كيتجسد الفضاء. ملي كتشوفوا كتعرف بما هذه صناعه الطيران، بلا ما نديروا الطياره كنقولوا هذه صناعه الطيران شفناها في السماء. هذا علاش درت هكا. دابا مثلا في داك سميتو داك الفيديو الاخر سالوني قال لي درتي فيها شهر، راه ماشي شهر باش نرسمها، لا شهر باش نحط هاد لي زيليمون وباش نعبر بهاد لي زيليمون، ماشي شهر باش تجسدها بهاد الطريقه وبهاد المعنى وبهادي باش تكون مفهومه اكثر. محتاج واحد الوقت، وحتى هذه نفس المشكل درناه حتى هو وسط التيران. هذا الشيء وسط التيران هو طلب الوقت، هو واش بطبيعه الحال خصك هذاك سميتو. ودرنا هذه الماكينه هذه ملي كتجمع هذا الشيء كامل. هنا العوض ديال الماكينه درنا زائد. الرمز ديال بالزائد بليس. احنا نديرو هادشي بالفرنساويه عاوتاني، اللغه الفرنسيه. هاد زائد لو بلوس، c'est-à-dire si on veut faire ce joueur, on doit associer tout ça et le passer par ici, par cet appareil de la maison. On fait l'appareil de la maison pour significatif, seulement un point significatif. Tout ça, il faut le mélanger, malaxer pour donner ça. Malaxer avec l'argent aussi, hein. Il faut tout ça malaxer pour nous donner des joueurs tellement qui dépassent les autres, l'équipe, son adversaire, qui dépasse l'adversaire grâce à tout ça. Donc c'est le même processus. Au lieu de faire cet appareil là, on a fait ici, on a fait
plus. Ce sont des signes mathématiques qui nous permet de comprendre si facilement comment on arrive à réaliser est égal à l'avion. Tout ça est égal à l'avion. Tout ça, ils ont participé pour réaliser un avion sophistiqué. Voilà, c'est ça. C'est ça la réponse pour les deux. Donc, il y a d'autres questions. ميرسي، شكرا سي حسن. اخر سؤال شخصي تقريبا استوفينا جميع الاسئله ديال الجمهور الكريم. سؤال شخصي غادي نسالك فيه، اخر سؤال. هناك حنا نعرفوا هناك كاين الفن الغربي والفن الشرقي، كل النهج ديالو. انت سي حسن، واش النهج ديالك والستي ديالك تنتمي للفن الغربي او الفن الشرقي، او عندك النهج والستي ديالك خاص بك؟ إليك الخط. المهم انا غنقول لك القاعده العامه ديال الغربيين والقاعده العامه ديال الشرقيين، وغادي نقول لك انايا الستيل ديالي شنو هو. قاعده ديال الغربيين كيديروا خاصه الكلاسيكي، كيديروا مثلا رسم فيغوراتيف، كيقول لي كيديروا هذاك الرسم كيكسبليكيوه بحال غيعلموك ترسم. المبادئ الاوليه، البرانسيب. اي بحال كيبغيو يعلموك ترسم، كيقول لك لي سونتيمون، داك سميتو داك لي موسمون، داك العواطف والاحاسيس وداك الشيء كيبداو يجبدوها من داك سميتو من هذيك الصوره النمطيه. كيبداو يجبدوها من ديك الصوره، ولكن رغم هذاك الشيء راه ما كاينش التعبير كافي باش يديروا هذاك سميتو، وما كيكونش فيها الموضوع. اكثريه معظم اللوحات الغربيه ما فيهاش الموضوع، الديكور ماشي الديكور فيها واحد الموضوع، ماشي موضوع ضعيف. الا بغينا نقول موضوع ضعيف، ما قويش ماشي هو طاغي في اللوحه. ما طاغيش اللوحه. بالنسبه للشرقيين كيديروا داكشي تاع الدين تاع بوذا وتاع هادي وغير وجميع الدول كيديروا هذاك سميتو، عندهم حتى هما مواضيع ولكن ضعيفه. انا لا كندير الموضوع وكنجسد الموضوع. كندير الموضوع وكنجسد الموضوع. دائما تنقول الفن وهو يكون عندك الموضوع، الا ما كانش الموضوع لا يعتبر فن، يعتبر ديكور فقط. كنديروا هذا سميتو واش كيقول لي كاع، كنديروا الموضوع، وهذا الموضوع من كديروا كتخصك تعبر عليه باش يمكن لك تكون الفائده. اما الا عاد الفن الا عاد الفن ما يعطيش الفائده، اش بغينا نديروا به؟ ما كاين والو. اش بغينا نديروا به بدون جدوى؟ يعني ما كاين والو. انا كندير هذه ديال المواضيع وفيها الفائده وفيها اشياء كتفسرها والعمق، كنجبد من العمق الخبايا والعمق تاع الاشياء، وكندير اشياء جديده ما خصنيش ندير ديالهم. انا ما خصنيش نتبع ديك الطريقه ديالهم. انا غادي ندير، شوف انا غادي ندير الطريقه ديال شمال افريقيا وانتهينا. تبارك الله سي حسن. يعني من تنستنتجوا من التوضيح ديالك سي حسن بان انت ما عندك لا نهج الشرقيين ولا الغربيين، عندك النهج ديالك والستيل ديالك اسلوب خاص كما قلتي، تعتمد ديما على الابداع وعلى التشويق وعلى الحداثه وعلى الجديد. تبارك الله. المشاهدين راه قربتيهم اكثر واكثر بالتوضيحات ديالك، وتنشكرك مره اخرى، ونضرب لك موعدا في الحلقه المقبله ان شاء الله. واخر لوحه غيعرفنا بهم سي حسن قبل ما نختموا هذه الحلقه هذه. اللوحه الاولى الجديد في الابداعات، اللوحات ديالو المستقبليه ان شاء الله. هادو حاليا يلاه على ما اعتقد يلاه وجدتيهم سي حسن. هذه اليوم شي سيمانه. واحد النبذه باختصار في عجاله. اليك الخط سي حسن. نبذه في عجاله. العنوان هذه كتمثل القوانين الكونيه بالفرنساويه، هذا هو العنوان، وبالفرنسي كيقول ليه لا لوا يونيفرسال. هذا حيد هذيك هذه لي سونتر دو ليسباس، لي سونتر دو ليسباس دو لونيفير. حيد هذيك صافي، نعطيوها العناوين فقط.
قبل ما نختموا سي حسن، سؤال، اسئله جبد اسئله، اسئله جبد اسئله. هذه شيء شيق، ما تكون شيق. هاد الموضه الجديد اللي وريتينا مؤخرا، بديت كتبريزونتي الفرنسيه، هو النمط ديريكتي ديال الاسلوب اللي قلنا ديال الفن، واش انت غادي؟ واخا ان شاء الله. ونشكر مره اخرى السي حسن، وموعدنا في الحلقه المقبله كما قال السي حسن، ليت ما يجي مكان مناسب.